بسم الله الرحمن الرحيم. تزامنا مع مرور 50 عام على تطبيق الدستور الكويتي وإنشاء الدولة المدنية الحديثة ودولة المؤسسات، انتقلت الكويت نقلة نوعية من خلال عدم تحصيل منصب رئيس مجلس الوزراء عن المحاسبة السياسية، وبذلك كان لدينا أول رئيس مجلس الوزراء سابق. هناك عدة رسائل يجب أن نوجهها لرئيس مجلس الوزراء القادم. أولها أنه يجب أن يستفيد من التجارب والسلبيات والأخطاء التي وقع بها سلفه. الرسالة الثانية أنه يجب عدم التوسع في توزير أبناء الأسرة الحاكمة لإبعادهم عن التجريح السياسي ولتقليل فرص الصراع بين وزراء الشيوخ. الرسالة الثالثة هي الابتعاد عن المحاصصة وتوزير الأكفاء من أبناء هذا الوطن. الرسالة الرابعة هي إعطاء الصلاحيات المطلقة لجميع الوزراء دون تدخل رئيس مجلس الوزراء في عمل وزاراتهم. الرسالة الخامسة هي أنه يجب أن تتم هناك محاسبة داخل مجلس الوزراء قبل أن تكون هناك محاسبة داخل مجلس الأمة. الرسالة الأخيرة وهي الرسالة الأهم هي أنه يجب على رئيس مجلس الوزراء القادم أن يؤمن بالديمقراطية وأن يؤمن بالدستور وأن يتعامل مع مجلس الأمة بالشفافية من خلال حضور الجلسات والقبول بالمساءلة البرلمانية العلنية.